سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك الجنة. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. اللهم أجرني من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم إني أسألك الجنة. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. اللهم أجرني من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.